السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى يا ربي كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم خوتي غادي نشارك معكم شوية ديال الكسكسو. عندي هنا شوية ديال اللحم، عندي هنا واحد المويتشه محكوكه، عندي واحد جوج بصلات، عندي الحمص، عندي الزيت العود، وعندي هنا العطريه، عندي الابزار، عندي الملحة، سكينجبير، الخرقوم. دابا غادي ندوزو على بركة الله. غادي نشعل البوطه على الكوكوط، غادي ندير الزيت العود، شوية زيت العود. عندي واحد الشحمه كاينه في هذاك الحيمه، هذاك الشيء علاش ما غاديش نكثر الزيت. ندير البصيله، غادي ندير الحمص، غادي ندير الحيمه. كاينه الشحمه خوتي، شفتوا يعني هذاك راه غطلق اليدام ديالها. وغادي ندير حتى المطيشه، كلشي في مرة. وغادي ندير العطريه، غادي نغطي عليها باش تطلع السخونيه، باش نخلط نقليه وندير الماء. دابا غادي ندير واحد راس المعلقة ديال السمن، راس معلقه كبيرة. حيت الحيمه ملي طابت ندير ليه الشو حيت كيحتاج شوية يطيب، ومن بعد عاد ندير خيزو الخضرة الاخرى. هنا خوتي طيبت الحيمه والخضره ومشيت للكوزينه ديال خالتي، كملت فيها كسكسو. غنتغداو عندها مجموعين. كسكسو كيبغي الجماعة باش كيتكال، كل حاجة كنطيبها بوحدها القريعات باش ما يتحلوش ليا. الكسكسو ديالنا هو هذا، خفيف ظريف، ما شاركتش معكم بالتفاصيل الممله، يعني غير اللقطات، غير الاول وهكا ملي كان كيتفور. هنايا التفايه ما شاركتهاش معكم، طبيعة الحال كلشي كيعرف يدير التفايه. صافي المزيودات كيطيبوا بوحديتهم باش ما يتفرقعوش مع الخضرة. صافي خوتي، وكسكس هو كيفور. هادشي اللي كاين. كنتمنى يعجبكم اخوتي هذا الفيديو، نخليكم مع الفيديو خوتي. هنا القريعه طابت تعسلات، التفايه ديالي حتى هي واجدة. والكسكسو حنا سقيناه او سقيناه، كيجي على هذا الشكل. غادي نتغداو، جا غزال ما شاء الله. هنا غسلت ال dessert وخليته يقطر شوية، شوية ديال الشهديه وشوية ديال الكرموس وشوية ديال العنب. زوين هاد العنب الموسكا اللي ما فيهش العظم، درتو برد شوية حيت دابا ال dessert خصو يتصل مزيان ويدار في الثلاجة يكون بارد. صافي خوتي، من بعد ما درت ال dessert ديالي في الصحن، غادي ندخلو للثلاجه يزيد مازال يبرد شوية، ومن بعد غادي ناكلو ال dessert. وفي العشية غادي نحطو شوية ديال الحليوات وال glace وقهوة واتاي، كل واحد شنو بغا. ونخليكم اخوتي مع الفيديو، وخيركم راه في داركم. وكنعتذر كاع من الاخوات اللي ما كندخلش لعندهم، كنقول لهم سمحوا لي بزاف، راكم عارفين مع العطلة والسفر والضياف والله ما كنسالي. وكاينين الاخوات اللي كندخل وكنشوف الفيديوهات ديالهم جوج مرات حتى كنعس ونعاود ثاني، ما كيدو يفوتني الفيديو كنعاود نشوف ثاني، نعاود الفيديو باش نشوف، باش نكتب هذا ال commentaire. وكنتمنى التوفيق والنجاح لجميع الاخوان والاخوات، واللي في شي ميدان الله يسهل عليه، والوليدات الله ينجحهم. وهادشي اللي كاين اخوتي، وخليكم مع الفيديو. الى عجبكم ما تبخلوش عليا بال like وال partage، وبسلامه عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. كاينه الحرارة اخوتي، كنبغيو غير الحاجة البارده والسوائل، وفي هذه الحرارة الانسان يكثر من السوائل ومن شرب الماء. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. بعد ما كلينا الكسكس، واخا كاين الصهد كلينا الكسكس. هاد الحرارة هادي غير ديال المسائل البارده، كنبغيو بزاف ناخذ العواصير والماء وال dessert. دابا الحرارة كاينه، الانسان خصو يشرب الماء بزاف الصراحة، والحاجة اللي هكا باردة هي اللي كنبغيو ناخذوها بزاف في هاد الحرارة. من بعد اخوتي حطينا في العشية حليوات وال glace وقهيوه واتاي، وهاد الحليوات زوينين بزاف، وهذاك ال glace غزال ديال Ferrero Rocher وديال ال pistache وال fraise. وكنتمنى خوتي يعجبكم هذا الفيديو، الى عجبكم ما تبخلوش عليا بال like وال partage، وبسلام عليكم اخوتي حتى الفيديو اخر ان شاء الله.